يا لا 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 يا لا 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 لا. يا ضيف يا مرحبا بك داخل العين، في مجلس ابو عتيبة في المدينة. فعلك يا ماجد يسجل في الدواوين، والأجر ثابت لمرضي والدينه. دام البقايا عتيبة يا الميامين، وابو عتيبة كفو يا حي عينه. البر في الوالدين أصل من الدين، وما جد تجمل عسى ربي يعينه. هالملعبة ولعت نار وصفين، والبحر قدام ربان السفينة. يا يوسف المعرفة ما بين قوسين، عينك على اللي يدور للغبينة. ننصح عن الفتنة من يسار ويمين، واللي يبيها ما حنا راحمينه. دلو بها الماء ودلو ممتلي طين، لازم ندشن مشاريع الدفينة. أعوذ بالله من همز الشياطين، الحربي لا له حبال متينة. البنقلاديش عرفناها على وين، الشعب يرقص طرب بعد حسينه. العود الأخضر تجي من هالدخاخين، وإن كان صرم ما تلقى فيه لينه. من يوم جانا البريدي زين في زين، أضفى على المحتفل ومعذبينه. من يوم جانا البريدي زين في زين، أضفى على المحتفل ومعذبينه. ضبطت لك بيت ثم خربت بيتين، مخبط مثل تخبيط المكينة. حسب الطلب والمعرفة والقوانين، والحربية لا لها بكتف يدينا. يا صف هيانا بنحد السكاكين، ذابحك ذابحك يا ري وسكينة. ما ينكتف باليدين الا المجانين، داخلك خفة وعقليتك شينة. ثلاثة اسماء ولكن حذف اسمين، الثالث اللي بعدهم حاذفينه. أنت تعرفني من رجال سلاطين، كم واحد زد ما رغنا له جبينه. الحمد لله ما فينا ضعيفين، خلى البكا للقلوب اللي حزينه.